السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم خوتنا، أثاث ثقة toujours تواصل معكم دائما بالجديد خوتنا، بأسعار يعني كما يقول لك اللي راح تساعدكم بزاف خوتنا. Bon، la chambre 4 D plus خوتنا، كما راكم تشوفوا فيها تحتوي على 4 portes coulissantes خوتنا، يعني تحفة ما شاء الله. كما راكم تشوفوا فيها ال métrage تاعها فيها 2 متر 50 مخدومة خوتنا. Le haut تاعها كما راكم تشوفوا فيه الداخل خوتي، عندكم فيها 3 étagères plus 4 دفات. ال milieu تاعها خاوتنا اللي فيه tiroir اهلا داخل خاوتي، عندكم فيها 3 étagères، 4 دفات plus la tringle ديالك. الجهة اليسرى خاوتنا فيها 3 étagères، حب يقول 4 دفات خاوتنا. هذه l'armoire تاع la chambre 4 D plus خاوتنا. نروحو le lit تاعها، le lit تاعها في 1.60 1.90 خاوتنا، كيما راكم تشوفوا فيه تحفة ما شاء الله. درنا لكم un coffret لهنا كيما راكم تشوفوا خاوتي، tissu تاعو toujours imperméable. تاع deux lits تاعها خاوتنا toujours خدمناه لكم، يعني design بزاف شباب، ان شاء الله راح يعجبكم. La table de nuit تاعها خاوتنا خدمنا لكم على شكل يعني تحفة ما شاء الله، كيما راكم تشوفوا فيها un tiroir bien fini خوتنا. نروحوا la coiffeuse تاعها خوتنا، coiffeuse تاعها كيما راكم تشوفوا فيها quatre tiroirs خاوتي، تحفة ما شاء الله. فيها قاعدة زجاجيه fumée خوتنا، خدمنا لكم ال miroir تاعها باش يجي متناسق على حساب le lit تاعها، كيما راكم تشوفوا فيه اللي خرج تحفة ما شاء الله خوتنا. السعر تاع la chambre هذه خوتنا راهي في ال promotion، درنا لكم 14 مليون 800. اثاث ثقة خوتنا راح تكون عندها النقل والتركيب خوتنا 48 ولاية، وال pack راكم تعرفوها، ال pack des 30 خوتنا يواسي 3 ملايين و500 اللي فيه يعني matelas des 30 و sommier coffret porte-manteau pouf زوج مخايط ومسند، 3 ملايين و500 خوتنا. كنتم مع la chambre 4 D plus، ان شاء الله تكون عجبتكم كما تعجبنا احنا خوتنا. كنتم مع la chambre 4 D plus، ان شاء الله تكون عجبتكم. رانا جبنا لكم la chambre noisette اللي خرجت تحفة ما شاء الله، اللي فيها différents تاعها خوتنا، يعني في البيبان تاعها كيما راكم تشوفوا فيها اللي خرجت تحفة ما شاء الله خوتي. الداخل خوتي بسم الله كيما راكم تشوفوا على اليسار خوتنا فيها 3 étagères plus 4 دفات خوتنا اللي راح ترفد لكم ما شاء الله خوتنا. ال milieu تاعها خوتنا واش فيها 4 D plus، فيها ال noisette خوتنا كيما راكم تشوفوا بال tiroir تاعها plus la tringle و quatre étagères خوتنا. والجهة اليمنى خوتي عند اثاث ثقة راح تكونوا تلقاو صحة و finition خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها 4 دفات وثلاثة les étagères خوتي. ال coiffeuse تاعها يعني كي شغل كي نقولوا حنايا خرجت تحفة ما شاء الله، très bien finie خوتنا اللي فيها quatre tiroirs خوتي toujours top. نروحوا le lit تاعها خوتنا، le lit تاعها كيما راكم تشوفوا فيه في 1.60 1.90. درنا لكم هاد ال coffret لهنا ما شاء الله. نروحوا la table de nuit تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها قاعدة زجاجيه fumée les tiroirs داخل خوتي. السعر تاع la chambre noisette خوتنا اللي راح في ال promotion خوتي 14 مليون و 800، 14 مليون و 800 مع النقل والتركيب. رانا راح نزيدو تابعونا خوتي. كما كنتم مع la chambre noisette نجبنا لكم la chambre يعني ال gold خوتي 4 portes كيما راكم تشوفوا فيها تحفة ما شاء الله خوتنا، تحتوي على 4 portes coulissantes très très bien finies خوتي. درنا لكم deux spots الفوقه كيما راكم تشوفوا خوتنا. الداخل بسم الله عندكم فيها 4 étagères plus 5 دفات. ال milieu تاعها خوتنا عند coulissant تحتها plus deux étagères plus deux tringles خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها تحفة ما شاء الله. الجهة اليسرى خوتي فيها 4 étagères 5 دفات خوتنا كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله. l'armoire ان شاء الله تكون عجبتكم خوتنا. نروحوا le lit تاعها في 1.60 1.90. Capitonnage تاعها similé cuir خوتي، l'encadrement تاعها كامل en bois rouge. Le grand dossier تاعها خوتنا كيف كيف كامل en bois rouge خوتنا، مقسوم en deux كيما راكم تشوفوا فيه. Capitonnage تاعها كاع similé cuir. و la table de nuit تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها درنا لكم فيها ال LED والمرايه خوتي كيما راكم تشوفوا فيها un tiroir اللي خرجت تحفة ما شاء الله، قاعدة زجاجيه خوتنا. نروحوا la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها فيها ال partagée خوتنا، فيها quatre tiroirs plus coffret كيما راكم تشوفوا خوتنا تحفة ما شاء الله. Le prix تاعها خوتنا كيما راكم تعرفوا اثاث ثقة toujours تاعتكم، يعني كيما نقولوا السعر تاعها 14 مليون و 800 خوتنا مع النقل والتركيب. خاوتنا كيما راكم تشوفوا جبنا لكم la chambre فيستينا اللي خرجت تحفة ما شاء الله، la couleur wengé، عشاق اللون ال wengé خاوتنا، يعني راهي هتفت بقوة هاد اثاث ثقة خاوتي. la chambre فيستينا كيما راكم تعرفوا فيها trois portes خاوتنا coulissantes اللي خرجت تحفة ما شاء الله خاوتنا، فيها deux spots الفوقه، يعني très très bien fini خاوتي. finition تاعها خاوتنا ما شاء الله. ندخلوا لداخل خاوتنا، بسم الله. عندكم فيها quatre étagères plus 5 دفات خاوتي، يعني اللي راح ترفد لكم ما شاء الله. زيدو نروحو لل milieu تاعها خاوتنا، ال milieu تاعها فيها caisson تحتها plus étagère الفوق خاوتنا، ونزيدو لكم la traîne. الجهة اليمنى خاوتي فيها quatre étagères، واش كاين على اليسار كاين على اليمين، quatre étagères plus 5 دفات خاوتنا. خاوتنا le lit تاعها 1.60 90 كيما راكم تشوفوا، يعني اللي خرج تحفة ما شاء الله، مخدوم toujours ب coupe 45 خاوتي، très très bien fini خاوتنا. ال capitonnage تاعها خاوتنا باولو كيما راكم تشوفوا فيه مقسوم en deux، l'encadrement تاعها كامل en bois rouge. نروحو la table de nuit تاعها خاوتنا، la table de nuit تاعها خاوتنا فيها deux tiroirs اللي تحفة ما شاء الله، جاية géant، قاعدة زجاجيه fumée خاوتنا كيما راكم تشوفوا. كنا مع l'armoire و les tables de nuit خاوتنا. نروحو coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة ما شاء الله، coupe 45 toujours، قاعدة زجاجيه fumée plus 3 tiroirs خاوتنا. والسعر تاع la chambre هذه خاوتنا فيستينا راهي ب 12 مليون و800 خاوتنا، مع النقل والتركيب 48 ولاية خاوتي. خاوتنا جبنا لكم la chambre présidentielle خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها اللي خرجت تحفة ما شاء الله، و très très bien finie خاوتنا، عن اثاث ثقة وعن تلقاو صحة و finition plus design خاوتي. تفضلوا معنا. فيها quatre portes coulissantes كيما راكم تشوفوا فيها اللي خرجت تحفة ما شاء الله خاوتنا، مرفوده على القاعة باش الانسان يقدر يسيق تحتها وعادي، وعن اثاث ثقة راكم رايحين واش demandez تلقاو ان شاء الله باذن الله. خاوتنا داخل كيما راكم تشوفوا فيها quatre étagères plus 5 دفات خاوتنا. الباوليو تاعها multiplié خاوتي، séparation تاعها multipliée خاوتي، يعني مخدومة تحفة ما شاء الله خاوتنا. ال milieu تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه deux étagères و deux étagères خاوتنا مقسومة، تسمى quatre étagères حب يقعد يرفد لك ما شاء الله. خاوتنا نروحوا للجهة اليمنى تاعها اللي فيها quatre étagères و5 دفات خاوتي، toujours séparation تاعها multipliée خاوتنا تحفة ما شاء الله خاوتي. نروحوا ل le lit تاعها اللي فيه 1.60 1.90 خاوتنا، خدمناه لكم على شكل V كيما راكم تشوفوا. ال grand dossier تاعها تحفة، درنا لكم petit carreau هنا fumé خاوتنا، plus شبكة هادية خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، وال tissu تاعها capitonnage خاوتنا toujours في الباولو خاوتي. la table de nuit تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها مرفوده على القاعة تحفة ما شاء الله، قاعدة زجاجيه فيها un tiroir خاوتي كيما راكم تشوفوا très très bien fini. روحوا coiffeuse تاعها خاوتي، coiffeuse تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا اللي خرجت تحفة ما شاء الله خاوتنا، style bureau مرفوده على القاعة، خدمنا لكم miroir تاعها V قاعدة زجاجيه خاوتنا وفيها 5 tiroirs خاوتنا. السعر تاع la chambre هذه اللي راهي في تخفيض، يعني درنا لكم فيها une promo خاص خاوتنا 11 مليون و800 مع النقل والتركيب، يعني كيما يقول لك خاوتنا كمية محدودة، وربي يحفظكم ويعطيكم الصحة. عجبكم هذا la vidéo ما عليكم غير بال partage و les abonnés bien sûr خاوتنا، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام.